فيديو ديالي نديرو اوف نديرو اوف اوف. السلام حبايبي، السلام خوتي خواتاتي، كديرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال، تكونوا على خير او بخير. كديرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا على خير. مهم ما نطولش عليكم بزاف، جيت اليوم ندير معكم واحد المفاجاه. عقلتوا على هذا الرقم 3، عقلتوا عليها. المهم هذا رقم 3 كنت ديجا قلتها لكم فاش مشيت لمرجان، قلت لكم هذا رقم 3 غندير معكم واحد المفاجاه على هذا رقم 3. وهاد المفاجاه ديال رقم 3 هانتوما غتشوفوها معايا دابا. ها هي مشيتي ولات ليا نوريكم. بغيت ندير ليها واحد الحفل، واحد الاحتفال هكا، نحتفل بها بوليداتها اللي جابتهم ليا. لوسي، انا اسيا كيف ما كيف ما دايره سميتي، انا اسيا لوسي. مهم لوسي غنشارك معكم الاجواء ديالها. هي اصلا دارت العام وما درتش لها عيد ميلاد، حيت النهار اللي ولدات فيه، فداك الشهر اللي ولدات فيه، فداك الشهر فين تزادت هي. المهم في شهر رمضان ما سحنيش الوقت باش ندير معاكم شي حفل ولا شي حاجه على حسب الزياده ديال لوسي على الولاد اللي ولدت ليا، حيت جا كان رمضان موراه جا العيد ورجعت للخدام وداكشي، ما كانش عندي الوقت باش ندير لها شي حاجه. وحتى وليداتها كانوا باقيين صغيرين الحيمات، وعارفين المشاش من يلاه كيتزادوا عندهم المشيشات، ما كيقدروش الوليدات، ما كيبغيوش اللي يقيسهم ليهم باش ما يشموش فيهم الريحه ديال بنادم كياكلوهم. انا قلت خلي مشيشات لوسي يكبروا شويه صافي، وعاد ديك الساعه نحتفل بها وندير ليها واحد، ناخذ لها طورطه ونصوب لها هكا ونحتفل بها. وقلت نشارك معكم الاحتفال ديال لوسي، حتى هي سميتها معايا في القناه، قلت نحتفل بها وتشوفوا الاحتفال ديالي. المهم انا ما درتش شي حاجه كثيره ولا شي حاجه بزاف، المهم غير باش نفرح بلوسي ديالي وديالكم وتفرحوا معايا حتى نتوما. هانتوما معايا تشوفوا الاجواء كي دايرين. المهم اول حاجه غنوريكم وليدات لوسي. هانتوما هادشي اللي خديت باش غنوجد الاحتفال. ما درت شي حاجه، ما خديتش شي حاجه بزاف. مهم خديت شي حاجه هانتوما دابا نسيت لوسي، درت ليها الماكله ديالها وداكشي، قلت ندير شي طورطه لوسي بهادشي ديالها. المهم نختار على شي طورطه بهادشي ديالها حتى نشاركو معاكم. ولوسي ديالي ها هما هما وليداتي. هادو ماشي وليداتها هي، وليداتي حتى انا، وليداتي وليداتي غزالين ما شاء الله، هادشي فنيونين. ما كتخلي حتى شي واحد. كتجي عندي اختي، وكتجي ولاد، كيجيو معاها ولادها ولا بنتها الصغيره. المهم كتبغي تجي تدخل غير لهذا البيت هذا، هنا فين تزادوا ليا، كتبغي تدخل لهذا البيت هذا وما كتخليهمش. كلشي كتبقى تغوت عليهم تخليهمش يقيسوهم. ولكن انا عادي، هادو كيشبهوا لاكي، كيشبهوا البابات لوسي بابات الوليدات، كيشبهوا لاكي، كيشبهوا لباباهم الجوجات. وهذه كتشبه لوسي. هذا مش كيشبه لوسي، هادو كيشبهوا اللوس. هذا اللي كيشبه لوسي خرج، ولدات ليا غير 3 الوليدات صافي. وهادو كيشبهوا لاكي راه ديجا شفتوه في الفيديو الاخر. ولكن غادا تجيبوا معها اختي باش نحتفلوا كاملين. وما محاش واخا غنحتفل بها، محاش انا قلت لختي تجيبوا، ما عرفتش واش تبغي ولا ما تبغيش، ما شافتوش. نهار تزادوا وليداتها وكبروا دابا شويه ما شافتش لاكي. المهم انا نشوف كيفاش غادي نتلاقى مع لاكي، ماشي مشكل. شوفوا واش تقبلوا ولا ما تقبلوش، حنا ماشي مشكل. المهم هادو هما الوليدات ديال لوسي. هانتوما معايا نديروا الاجواء ديال نوجدوا الاحتفاليه ديالنا. هانتوما معايا كما كتلاحظوا هنا دخلت كنحضر في التحضيرات ديال الحفل ديال لوسي هي وليداتها. بديت كنفخ في البالونات في النفافخ، وكيف ما كتلاحظوا تما خديت هذوك الطبيصلات ديال الحلوى وداكشي، فرقتهم هكا. هذوك ديال العيد ميلاد كنت خديتهم ديال عيد ميلاد، حتى هذوك النفاخات مكتوب فيهم ديال عيد ميلاد. شي مشكل كنحتفل بها هي وليداتها اصلا، حيت ما درتش لها عيد ميلاد. هنا بديت كنفخ في هذوك النفافخات،
وتما هادوك سميتهم هادوك المادلينات الكاب كيك درتهم هكا في الطبيصلات. هما خديتهم واجدين، خديت هادوك 12 كل 6 حطيتهم بوحدهم. وهادوك اللي كيكونوا ديال الزياده ديال الدراري الصغار خديت غير 3 على حساب 3 الوليدات، عمرتهم بالفانيد. فاش كنت كنوجد داكشي عاد بالي انا كنصور، ولكن ما تصورش ليا صافي. قلت ماشي مشكل، المهم انا وجدت معكم هذا الشيء ماشي مشكل. المهم انا لصقت هذوك النفيفخات من صوبتهم البالونات، حطيتهم الفوق. جيت هذيك الايه هنا دخلت باش نوجد الحلوه ديال لوسي، الطورطه ديال لوسي. انا خديت هذوك البواطات المربعين ديال المشاش، غندير وحده فوق وحده. وهذوك الشاصيات اللي فيهم هذوك المكعبات الصغار حتى هما ديال المشاش غنسوقهم من الفوق. المهم طلفتي هاد الطورطه درتها راسي، زعما ماشي شفتها في شي بلاصه ولا شي حاجه، اخترعتها راسي هاد الطورطه. المهم باش نحتفل بلوسي. وعارفين المشاش حتى هما كيبغيو الماكله ديالهم، ما كياكلوش شي حاجه من غير ماكلتهم صافي. وهنايا كنزوق بالكروكيط من الفوق وكنقاد فيها، وكنعطيو ابتكار كيف ما كنعطيو لمسه في الطياب ديالنا. درت لمسه في الطورطه ديال لوسي. كنت بغيت نوجد شي طورطه هكذا نوجدها في الدار، ولكن مع الخدمه والوقت ما عنديش، ما درتش ما صوبتش شي طورطه ديالنا حنا في الدار صافي. خديتها جاهزه وما خديتش شي وحده كبيره، خديت غير وحده صغيره دابا تشوفوها معايا من في الفيديو صافي. هنا كنزوق في الطورطه ديال لوسي، كنقاد فيها من الجناب داكشي، كنشوف اللي ناقص واللي خاصني نقاد ولا هادي وهادي. المهم حلقت عليها بعدا وعطيت هذيك اللمسه ديال ديال الحلوى. كما كنزوق الحلويات ديالنا زوقتها حتى هي صافي، كتكون واحد اللمسه زوينه. انتما تشوفوا الشكل ديالها الاخير. هذه هي الطورطه اللي قلت لكم خديتها من باتيسري اللي درت فيها لوسي صافي. خديتها غير صغيره ما خديتهاش كبيره، ودرت هذاك الرقم 3 تاع الوليدات في الوسط ديال الطورطه ديال لوسي. ودرت طورطه لوسي والطورطه ديالي انا درناها صغيره ماشي مشكل. المهم غير نحتفلوا بلوسي وحتى هنا نشاركوا مع داك هي تاكل الماكله ديالها وحنا ناكلوا الماكله ديالنا. هي لوسي، ها هي لوسي، عيد ميلاد لوسي حبيبه ديالي. دارت ولدت لي 3 الوليدات. زيدي مامي، زيدي مامي، مامي مامي. عيد ميلاد سعيد لوسي. شميعة نديرو شميعة. ايه حبيبتي كبيرة ديالي لوسي، يلا زيدي بيضة قطعي لك الليستيك. شو لوسي، ها هي هنا لوسي حبيبة. يلا اوف ديري اوف. مامي 3 الوليدات، هاهما وليداتنا كبيدة. ما بغيتيش ديري لنا قبعة؟ نديرو قبعة، نديرو قبعة ايه. احنا فرحانين مال بنتي مال، احنا فرحانين بمامي، فرحانين بلوسي ديالنا. لوسي ولد هانتي نعاودو جويز انيفرسير لوسي حبيبه ديالي. ولدت لي 3 المشيشات حبيبه ديالي كبيده ديالي. نديرو اوف يلا دوقي الحليوه ديالك، دوقي الطرطه ديالك، دوقي نانتي، دوقي طرطه، دوقي مامي، دوقي طرطه. يلا كلي لوسي. مشي على وليداتك، خايفه على وليداتي مامي. المهم هذا هو الاحتفال ديالي مع لوسي. هانتوما معايا. لوسي خايفه على وليداتها من شافت لاكي، خافت لي على وليداتها وبقات خايفه بزاف حتى شافت لاكي. المهم انا غادا نمشي نديها لبلاصتها في البيت، نسد عليها ونجيب لاكي حتى هو نحتفلوا به، حتى هو بابا الوليدات، حتى هو غندير ليه الشميعه، وحتى هو نحطو هنا ونحتفلوا كاملين بلاكي حتى هو.
ها هو لاكي جوا، ها هو لاكي. هذا هو بطاط الوليدات وزتي ديالنا. ها هو الحلوه. اجي ندير لك نتايا العيد ميلاد مع وليداتك. اجي نحتفل بوليداتك. يلا سوس مع شط. اوف اوف هي. يلا كل كلك انت ما بديش تاكل حيت من اكثر من لوسي. يلا المهم هذا هما الاجواء ديال العيد ميلاد ديالنا. هانتوما معايا. المهم احنا دابا غنحتفلوا بهادشي ديال لوسي، حيت هادشي ديالها حتى نحطوا ليها التابلو بوحدو. راكم عارفين لوسي دابا مخلوعه، دوز الدار عامره ولاكيجا، حيت انا شحال هادي ما شافتش لاكي من قبل رمضان وقبل ما شافتش لاكي. المهم من ولدات وتزاد وليداتها ما شافتش لاكي، ودابا خايفه على ولادها بزاف كتغوت. وموالفه انا وياها ما شفت تصاور في الاول الفيديو الاول، يعني ما كانتش خايفه وكانت مرتاحه، ولكن من جا عندها لاكي تخلعات. وانت تشوف حتى الناس كتخلع، كتخاف على وليداتها. اي ام كتخاف على نتوما عارفين البشيشات. المهم حنا غنكملوا الحفله ديالنا وغناكلوا هاد الحلوه ديالنا ديال لوسي، وتخليها حتى تبرد. عاد نمشي نحط ليها الطارطه ديالها. غنخوي دابا باش نحيد هادشي ديال الشيشات بارك علينا، نخليه هنايا تنحطو اللوسي. غنخوي لنا المناضه ونحتفلوا باللوسي ديالنا. صافي. المهم تسناوني فيديو اخر ان شاء الله جديد. مازال غندير واحد العراضه هكا، وغندير ليها الرفيسه وغنحضرها معاكم. غنوجد الرفيسه وغندير تريت ان شاء الله، غنحضروا معاكم وغنحضر معاكم الاجواء كامل اللي غنوجد نعرض على صحاباتي، وغدا نوجد معاكم كاع الاجواء ديال هذيك التريد ولا الرفيسه ان شاء الله على حساب الولاده ديال لوسي. لوسي راها بنتي كيف ما هي في القناه ديالي مكتوبه اسي لوسي. راه انا ولوسي ما غنتفارق لا غير الموت. كما المهم بعدا هادشي اللي كنديرو يقدر يجيكم في شكل ولا عجب، المهم ماشي في شكل عادي جدا، حيت لوسي بنتي انا بنتي. لوسي بنتي، ونهار جبتها الحيمه صغيره وربيتها وكبرات وهي معمره علينا الدار. يعني صافي ولات وحده بنا، واي حاجه كنديرها لها بالقلب ديالي خالص، يعني وبالفرحه. ما نعرفش ليكم هذيك الفرحه اللي كنديرها لها بحال شي بنت صغيره. ما تعطلت عليها شويه على الوقت الماكله ديالها كيبقى فيا الحال، خاصني نمشي نحط لها الماكله. لوسي لوسي مريضه، نهار بردات ليا مشيت كنديها للطبيب بحال شي حمقى. المهم هذه حتى هي روح عطاها لينا الله، وحط لنا واحد الحنان، واحد شنو لهذوك هاد المشيشات. المهم حنا نهار حلينا عينينا والدينا متربينا مع المشاش، ولقينا المشاش في عائلتنا كامله مربين المشاش. كيف ما اختي حدايا مربيه المشاش، تقدر تلقى عندي خوتي في الحي هما مربين المشاش. كلنا حنا عائله، خويا في ميريكان هو مربي المشاش، يعني حنا عائله كنحماقوا على المشاش. المهم انا هاد لوسي راها بنتي، وان شاء الله حنا غندير هاد الوليمه ديال السبوع ديالها غنشاركو معاكم. وشكرا لكم بزاف، ونتمنى هاد الفيديو يعجبكم وينال اعجابكم. المهم انا شاركت معكم مقطع زوين بالحفل ديال لوسي، وشكرا لكم بزاف على المتابعه ديالكم. ما تنساوش تدعموني بلايك، واللي جديد في القناه ديالي دير ابوني وفعل الجرس باش يوصلوا جميع الجديد ديالي، ولا يخطيكم عليا. وتسناوني الفيديو اخر ان شاء الله. باي باي.